راحت ال commissariat باش تبلغ باللي راحت لها carte d'identité، حتى رفدوها من تما directement الحبس تاع قليعه. علاش؟ parce que عندها حكم غيابي باللي فيه الحبس. هذا الحبس على اساس واش؟ على اساس واحد شكا بها، هذا السيد livreur راح يوصل تليفون قيداتو هي جماعه. اعتذر عن العباره، بصح عبارة تنقال. سقسو في commissariat ولا في الحومة الأحياء الشعبية يقولوا قيدناه تقييدة، قيدوه، فهمتوني؟ تسمى داروا له خطة وحكموه، نحاولوا التليفون، اغريساوه، ضربوه بالك ولا ما نعرف. راح شكا بهاد numéro التليفون تاع الطفلة ومد المواصفات تاعها. الغريب انه في الدفاع ديالها ولا كي شرعت كيما راهو مكتوب، واش قال لك؟ قال لك بلي ما كانش على بالها، انكرت جملة وتفصيلا بعلمها بالوقائع ولا وسرا. قالت لهم اصلا الرقم هذا واقيلا على وحده ماشي même pas هي، ولا numéro راهو على اسم وحده اخرى ساكنة في ولاية واحدة اخرى. تسمى هنا واش نقدروا نفهموا؟ بلي numéro تاع التليفون سواء بالك تبحرتها carte d'identité، شراو بال carte d'identité تاعها numéro تليفون واحد اخر على اسم واحد اخرى، وصرا l'équipe دارت به جرائم وتحاسبت هي. حتى وكيل الجمهورية التمس 3 سنوات حبس، 3 سنين، parce que راهي على بها. toujours نقول لكم كي تبحر لك حاجة روح déclarer في النهار هذاك، روح déclarer بلي تبحرت لي. تبحرت لك الصباح déclarer الصباح، même عشية كي تروح قول لهم تبحرت لي الصباح، ما تقولش تبحرت لي دوكا. تبحرت لك البارح روح déclarer معليش اليوم، قول لهم تبحرت لي البارح ماشي دوكا، parce que هذاك الوقت هذاك le vide هذاك يقدروا يشروا به puce اخرى ويديروا به جريمة و capable نتوما اللي تعاقبوا. تسمى حذاري حذاري، النقطة تاع التبليغ، النقطة تاع تبحر لك عفسه، l'équipe ماهيش لعبه l'équipe. بالكو بالكو بالكو، اعرف حقك باش تحمي حقوقك وتحمي عائلتك وتكمل تعيش à l'aise في حياتك. On est là، رانا هنا نوري لكم حقوقكم. دير j'aime و abonner و partager باش يستفاد اكبر عدد من الناس.